سلام سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم الفيديو على المنتجات اللي كنستعملهم انا حاليا. غنشارك معكم التجربة ديالي، وغالبا هاد المنتجات كلهم اللي غنوريكم غادي ناخذهم ونعاود ناخذهم حيت نفعوني. اول حاجة باش غادي نبداو هي ب les parfums. غنبدا لكم بهادي اللي سالات déjà ديال Zara. هادي فنه ريحتها. الناس اللي كيبغيو ريحه ما تكونش مجهده وفي نفس الوقت ما خفيفاش بزاف، المهم ريحتها ديال الورد. انا ما كيعجبونيش الروايح القاصحين نهائيا، واخا في البرد ما كيعجبونيش. كيعجبوني الروايح اللي خفافين هكا كتشميهم تحسي بواحد الانتعاش. هذه كنصحكم بها، زوينة، Zara Oriental، فنه فنه فنه، وان شاء الله غادي نعاود ناخذها. انا حقرت عليها حيت جبتها معايا من المغرب وحقرت عليها، كل مرة كنديرها صافي ساليتها. غندوزو للريحه الثانية، هذه فيرساتشي، غنية عن التعريف، Bright Crystal. هي زوينة بزاف بزاف بزاف، كتحمق. هذه دابا ثالث وحده اللي خديت، فنه ريحتها كتحمق. ولا لاحظتوا راه فيها غير النص، ما كنحاول ما نستعملهاش بزاف، حيت original كنحاول ما كنستعملهاش بزاف، يعني ماشي يوميا، واخا ريحتها ديال الصيف، هي normalement ديال الصيف، ريحتها florale منعشه، كتحمق الصراحة. هذه غادي ناخذها ونعاود ناخذها. هذه غنية عن التعريف ديال Oriflame، راه زعما الاغلبية فيكم غيكونوا كيعرفوها، Love Potion. ريحه الشوكولات فنه كتحمق، غير هي شوية ديال كتجيني انا ديال الشتاء ماشي ديال الصيف، يعني مجهده بواحد شي شوية. انا هنايا ما كنديرش منها بزاف، جبتها معايا من المغرب، ما كنديرش منها بزاف حيت الجو هنا صراحة ماشي ديال هادي، الا كنتي خارجه في شي بلاصة في الليل ويكون شوية د البرد ممكن ترشي منها شي شوية. هادي فنه هي، غناخذها ونعاود ناخذها. هادي راه من ايام شحال هادي، ملي كنت كنقرا، ملي شحال هادي وانا زعما كناخذها، غزاله ما شاء الله. وهادي الصراحة اول مرة نستعملها، شفتها غير صدفة، Foncier. هادي كنت خديتها من تركيا غير صدفة صراحة، كنشم في واحد المحل حتى لقيتها هي الكرتونه ديالها، حيت عاد حليتها فسالت لي هادي ديال Zara وحليت هادي. هي البارفان ديالها الريحة فحال Guilty ديال غوتشي، اللي شمات Gucci Guilty تقريبا، هي فنه فنه. وانا غير صدفة صراحة شميتها، غزاله ريحتها، يا سلام، ريحتها Gucci Guilty من الاخر، فنه فنه ريحتها منعشه، حتى هي ديال الصيف، حتى هي ديال الجو يكون هكا سخيخن، ما يكونش الجو يعني بارد بزاف، الربيع الصيف، ريحتها غزاله غزاله غزاله. هنا دابا نوريكم المحل، يعني الميكا ديال المحل اللي خديتها منه. ها هو البنات المحل اللي خديتها منه هو هذا Gratis. هذا راه معروف في تركيا هذا المحل هذا، وما غالياش بزاف، ما غالياش، كون شي تقريبا شي 120 درهم ديالنا ولا 110 درهم، ولكن تستاهل فنه وكتبقى، يعني كترشيها فاش كتولي عاوتاني تجلسي مده كتولي تشميها في الحوايج، كدوز عليك. المهم زوينة في المتناول، انا عجباتني. شنو اخر دابا غادي ندوزو، حيدنا على البارفان، دابا غادي ندوزو لل déodorant. انا كنستعمل هادي ديال Dove. الصراحة الاخرى ديال الزرقاء عجبتني اكثر من هادي العادية، عجبتني اكثر من هادي. انا سالات لي وقلت نولي نجرب هادي، شفتها ساعة عجبتني الاخرى، كنصح بالاخرى احسن. هذا sunscreen واعر، هذا الاوسيرا، كنت كنستعمل oil control حتى هو واعر، هذا اول مرة نجربو حتى هو زوين، ولكن الا بغيت نعاود نشري غادي نشري oil control او لا. اللي كنت درت لكم عليه review ديال سونتيلا، ديال سونتيلا. واعر واعر داك الكوري، حمقني. راه سالا ليا، كنت في المغرب وسالا ليا وخديت Eucerin، وفاش جيت جبت معايا هادي. المهم راه قربت تسالا، غادي ناخدو اما هو اما ديال Beauty of Joseon، هذاك ديال بروبيوتيك حتى هو غناخدو نجربو، اول مرة غنجربو. فاش غادي ناخدو ندير لكم عليه review. نحيدو هذا à part. دابا غندوزو لهذا ديال الشفايف، واعر هذا لابيلو، فن، كيرطب au même temps كيعطي واحد اللون فن. كاين هذا وكاين واحد فاتح عليه شويه. المهم هذا راه مغلوق ولكن ما كيعطيش يعني داك l'effet مغلوق بزاف. واعر واعر، جربوه، فن هذا لابيلو. هادي Some By Mi ديال تحت العينين، واعر، ريتينول واعر. انا راه كنت درت لكم عليه review، كنت خديت غير عينه باش نجربوه هو ديال الوجه. ديال الوجه صراحة سالا، ما عاودتش خديته. هذا عاودت خديته حيت ديال الوجه كان ما عرفتش انا، يمكن ما عرفتش نستعملو، شي شوية دار ليا شوية د القشور في وجهي، ولكن انا اللي ما عرفتش نستعملو، ماشي هو اللي ما زوينش. المهم هذا واعر ديال تحت العينين، زوين الصراحه. هادي لوكاتوب معروفة الصراحة ديال الحساسيه، اولا انا parfois كتجيني واحد الحساسية حدا جهة نيفي كيبقى يتقشر ليا، كنبقى نديرها بحال رحمه الله، واعره. فاش بغيت نجي مشيت la pharmacie ما لقيتهاش، قالوا لي راه تقطعت، ما عرفتش دابا واش رجعت ولا لا. هذا Garnier micellaire واعر حتى هو باش تمسحي المكياج، باش تنقي la peau ديالك، معروف. هذا خطير، اللي عندها شي مشكل في la peau ديالها مثلا، هذا راه كنت بغيت ندير عليه فيديو بوحدو، وممكن ندير عليه فيديو بوحدو. المهم الا طلبتوه مني انا ندير عليه فيديو بوحدو. هذا هو اللي نقد البشرة ديالي فاش كنرون، بحال دابا درت شي ماسك ماشي هو هذاك، جلست في الشمس، البشرة ديالي بدات كتقشر، الحساسية، الحكه، كندير هذا. واخا البنات عفاكم انا البشرة ديالي دهنية، وهما كيقولوا هذا ديال البشرة الجافه، وكاين ديال البشرة الدهنية سميتو سيكا، لا ماشي سيكا. المهم ديال البشرة الدهنية دابا نحطو لكم في التصويره. كنت استعملته شحال هادي وما عقلتش الصراحة واش نفعني ولا لا. المهم ما عقلتش استعملته فاش كنت كنقرا، كنخرجوا ليا الطبيب ديال الجلد، وهو وهادي هادي راه هي خرجها ليا الطبيب من شحال هادي، ما بقيتش كاع استغنيت عليها. كان كيجيني كما قلت لكم واحد التقشار جهة نيفي، غير كنديرها بحال كنكذب. هادي كنصحكم بها، بغيتو عليها فيديو كامل، واخا راه زعما بزاف الناس هضروا عليها، راها معروفة. هادو البنات الباندات، لصقات ديال الوجه، نوريكم لصقه، نتوما كتبقاو تهزوا داكشي اللي بغيتو، تقطعوا داكشي اللي بغيتو. هي انا كنديرها بالليل لهذا التجاعيد، زعما دابا كينوضوا فينا التجاعيد عفاكم، وكتلصقيها وكتنعسي بيها، الصباح كتحيديها. المهم راه طريقه الاستعمال راه كاينه، زعما موجودة، معروفين هادو. هادي ديفلامول كنديرها في يعني اغلب الوقت كنديرها في الوقيته ديال la période، حاشاكم الدورة الشهريه، راكم عارفين بكثرة التبدال وهذا، بحال كنطيبو شي شوية من الجناب كنولي كنديرها. زوينة هي رحمه سيدي ربي، زوينة. اولا كينطا، تا كينطا زوينة. هذا ديال الشعر معروف حتى هو، ما كنستغناش عنه، وغناخدو عاود نعاود ناخدو نعاود ناخدو، واعر. واخا بدلوا له الصراحة ما نكذبش عليكم، هو بدلوا له l'emballage وبدلوه، جاني بحال هذاك اللي كان قبل هو اللي حسن، والله اعلم. عاوتاني ما عرف، جاني انا اللي جاني تجربتي، ولكن نعاود ناخدو زوين كيرطب. كنديرو حتى ماسك مع البيض ودانون مسوس، كنخلطهم وكندير عليهم هذا الماسك، وكنخلط مزيان، وكنزيد شوية ديال زيت الكوك، وكنديرهم لشعري بحال دابا واحد، كنخليهم واحد الساعة ولا ساعة ونص صافي، وكنولي كنغسلو، كيجي كي واعر للشعر. وممكن ديريه زعما فاش تغسلي شعرك وديريه وتخليه في شعرك، راه زوين يعني ما كيدير والو. ممكن راه كاتبين هنايا بانه ما عرفتش واش كيبان لكم. حمام زيت الشعر الجاف. بلاتي نشوف اش هادشي. حمام زيت، masque crème يترك على الشعر، يعني راه عنده استعمالات بزاف. هادو دوزناهم، غندوزو لهادي. هادي ميكسا، هادي ديال les mains، le corps، ال visage. هادو صراحة زوينه، هي كترطب مزيان. هاد الموف انا خديت هاد الموف، كترطب مزيان، كترطب، ولكن هي زوينه، ولكن انه انا دابا حيت البشرة ديالي دهنيه، بحال كتخلي لي واحد داك الملمس من مور، كتحسي بحال شي شوية مزعوجه من البشرة ديالك، بحال ما عرفتش كيفاش نوصف ليكم، بحال كتخلي لك داك الاثر شوية شويه، ماشي بزاف، غير فاش كت appliquer يها، من بعد فاش كتبقى كتولي مزيانه. المهم انا اكثر حاجة كنرطب بها le corps ديالي، هي يعني جهة هكا الكوعين، الرجلين، حتى الرجلين من التحت كنديرها، وزوينه وفيها بزاف. عرفتي هادي شحال وهي عندي؟ دابا راه عندي شي 4 شهور يمكن ولا جبتها معايا. وشوفوا شحال فيها، وراه كندهن بها دابا، راه يلاه النص، النص، اكثر من النص شوية اللي مشى منها. المهم كندهن بها، زوينة الصراحه. هذا يا لاله واحد ال gommage ديال Beauty of Joseon، زوين، كيفتح البشرة à base ديال abricot، هذا المشماش، زيت المشماش يمكن، ولا ماشي زيت المشماش، peeling gel، مقشر زوين هذا. توا دابا ندير لكم عليه فيديو بوحدو باش نوريكم حتى الطريقة باش تستعملوه، حيت هذا ماشي ما كتستعملوهش عادي بحال يعني كديري الماء وت gommer، لا، عنده طريقه زعما اخرى، كت gommer على الناشف. هذا شامبوان Elseve، المهم كنستعملو، هو اللي كنستعملو لا دابا ولا في المغرب. هذا كنت خديته من تركيا، لقيتو نيت وخديته، خفت لما نلقاش هنا وخديته، ولكن لقيته كاين. وكاين واحد ال baume ديال الشعر بالليل واعرة حتى هي، ديال نفس ديال هاد الموف هذا، واعره. دابا نعاود ناخذها، راه كل مرة كنقول ناخذها وما خديتهاش. راه كنت خديتها في المغرب وخديتها حتى هنايا، زوينه، واعرة للشعر، كترطب وكتخلي واحد الملمس زوين، وممكن تخليه في شعرك، يعني ممكن تستعمليها ك démêleur، ممكن تستعمليه حتى تخليه على شعرك بحال هذا. غنوصلوا دابا لهذا، هذا المسواك كنستعملو مرة مرة لسناني، زعما ماشي ضروري تستعمليه بوحدو، ممكن تستعمليه مع الشيتا، يعني جوج مرات في النهار. هذا فاش كنكون جالسة كنبقى ندوزو مزيان على سناني، قالوا زوين. المهم كنجربو، في واحد الريحة مجهده، سبحان الله. هذا rasoir كنصحكم به البنات، واعر. واحد راه عندي باستعملاه، وهذا جديد، هذا باقي ما استعملتوش. راه زوين، فيه ثلاثه ديال الشفرات، زوين بزاف. هذا كنت خديته من تركيا، راه كاين حتى في المغرب، ها هو Gillette Venus Riviera، واعر، كنصحكم به. عرفتي وراه كتبقى بزاف، انا هذيك اللي مستعملة دابا راه ملي جيت وانا مستعملاها، يعني هاد الجوج هادو قدو يضربوا لكم شي 8 شهور، ممكن نضرب لكم حتى عام. بحال دابا اللي ما مولفاش كترازي ماشي كل نهار، يعني اللي ما مولفاش كترازي بزاف راه يقدر يضرب لكم حتى عام هاد الجوج، 6 شهور لواحد. تقشتوا البنات. المهم ما علينا، ندوزو لهادي. هادي بعدا اول حاجة ديال، شوفوا هادي مسكينه، هادي مبغيتش اللوحه، ولكن غنحيد لها هادي تهنى منها حتى شفتها صافي بغات تطير. هادي داك Elseve، الزيت، انا كنبدا نخويها فهاد الصغيرة كتجيني عمليه. ها هو oil extraordinary oil، هذا واعر واعر، سيروم ديال الشعر، كدهني به من مور فاش كتغسلي شعرك اولا فاش كتصاوبيه فاش، هذا واعر خطير. واخر واحد هو هذا، هذا بديل gel intime. دابا انا كنت كندير بزاف دوك les gels intimes، والصراحة ما وافقوني ما حتى حاجه، كنحس بهم عادي بحالهم بحال الصابون ديال الحجره. الصابون ديال الحجرة كاع هو احسن من كلشي. هادشي اللي قالت لي الطبيبه. صافي حيت دوك les gels intimes هذا كنستعملو فوقاش؟ من مورا ال période فاش كتسالي صافي. كان الحمد لله كان زعما فاش كان نغسلو كديري هذا غطايه، جوج غطايات عفوا، في نص طيلة ديال الماء دافي صافي، وكتشنجاي به. زوين بزاف الصراحه، عجبني، كينقي وزوين ورخيص، ماشي شي حاجة راه. المهم هذا ماشي هذاك اللي كنديرو للجرح، هذا راه بوحدو. هادشي فاش غادي تمشي la pharmacie غتقول لها عطيني داك بيطادين اللي كنتوضاو به. ايوا صافي البنات، هذا ما كان. ما عرفتش الفيديو واش طويل واش هذا. المهم الا كان طويل بزاف نقدر نقسمو، الا ما كانش طويل بزاف نقدر نحطو كيف ما هو. وشكرا اللي وصلتوا حتى لهنايا، وقولوا لي واش عجبكم الفيديو، واش نعاود عاوتاني نشارك معكم منتجات اخرى. هادو دابا المنتجات اللي كنستعمل دابا حاليا، يعني من بعد عاوتاني نقدر نبدل حوايج اخرين. المهم الا عجبكم هذا الشيء واللي وقولوا لي في les commentaires. شكرا حيت وصلتوا معايا حتى لهنا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. بسلام عليكم.